الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده اعز عبده ونصر جنده وهزم الاحزاب وحده لا شيء قبله ولا شيء بعده. واشهد ان سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم قد ابتعثه الله بالرساله السمحاء ليخرج الامه من الضلاله الى النور، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال أو مشرك. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي الخاطئة بتقوى الله عز وجل. تلكم وصية الله لأنبيائه، وصية الله لأوليائه، وصية الله للمؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فالتقوى يا عباد الله. في هذا اليوم المبارك نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا إخلاص النية وصدق العمل في فلسطين، أرض الرسالات، أرض بيت المقدس، الأرض التي جعلها الله جزءا من عقيدة المسلمين، إذ أسرى إليها بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، من المسجد الحرام بمكة المكرمة في أقصى الأرض، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى فلسطين أرض الرباط. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.